يناس فرح ديك مسلك نو يناس مرة من نوبل أفتبار مستا جرع أفتح الويتر تقبلوا نبركا زين أخوري مسيل كيناس تعقولي الكاب طبعا زي خلاص ماركة في next time كده نجرب مجازبي ما قدم لي تايم هاتي سمعنا له هذا تيجي ندي قدي فيها خلايك أصيل كي أتتصابط من بس غير قيدف لك حريلو ኣብዚ ሓለፈ ክፋል ብጣዕሚ ተባኢሶም ኣብ ትባራት ብዙሕ ነገራት ግጭት ከም ዝነበረ ሪኢና ነርና ማለት እዩ ሎማዓንቲ ድማ ናብ ገዛ ትመፂኦም ብዛዕባ ክልቲኦም የዋግዑ ነይሮም ማለት እዩ ንሱ ድማ ብዙሕ ዓይንቲ ስለ ዝጥምት ንሳም ብዙሕ ዓይንቲ ስለ ዝጥምት ክልቲኦም ክረዳዱ ኣይከኣሉን ማለት እዩ ንሱ ሓዳር ኣለዎ እዩ ክልተ ቆልዑም ወሊዱ እዩ ማለት እዩ ግን ሰበይቱ ሲንግል ማም ኮይና እያ ተዕውዮም ዘላ እሳም ወሊዳ እያ مسبوهم كأ مسبوه خا ينبر مالتي مسبوه مسرحتني ينبر مالتي وسبعة دما سيراكي بهال نعو سويت دما سميرات بهال سلزي ناكلتي دما كلتي زيهم بحر خوينم دما تقرنيفهم مالتيو سلزي دما دما بتعمي سلتقنا كم اون مسوعيان مسولدان تفاعل سزلا نسوم مسويتم مسدكم تفاعل سزلو بزح شكر قاتيمون انت قاتيمهم دما نابز قتل نخيد كلاتكم دما سبسكرايبنا لايك نقولكم كتتابعوني بزكات امي محتناكم يدلي مالتيو سيرام سميرانا يقرتا سيراك بتعمي او طموا لخونه بوتا كعللو طنيهم كعللو امشيهم بتعمي مساتي او لخونه بزعباناتا هيو تاريخ بزعباناتو هيو تاريخ اندعللو طنيهم نساغن هيو تاريخ تعلو زلا زياده نخصلአ زياده نخنفنفنا مخنياتو ناو نحدا قريبا خوينا كفكرا سلازخل نستدما دقه تعبنبر سيراك كفكرة عيتدلني يا مارتي ونسدما زيادة أتعبابئة كل انتنا أسنا سرعتها زوز حتى أجمعنا من نختفكروا تجديدو يونسنا بيت دما أو نبار نخرو أم من جدي تراخيوم كحلف خلو دما نخلتي أمري أمم مالتيو أجد أم هون دما بيتري أتوم أنا زي دبر خلا نستدما على علاقة بموال كيدا بأرمي أم كتكلفهم دليانيرا أجد أم خوينو جن يونس نحد أنا وكنا خوينا بقدمي أم كنا نحد أفجرنا ومكنا كم نايك والعا كم ناي سبيتي منامن أكاكاج وتسب أي مسن دلهنا بارنا خينا نجرم إلوا مالتيو نبارم أتيم سمدمان جزا خيدهم ننابدك أم مالتنا نوينتم سلز نورو ننابدك أم كيدهم بار حديرهم دما نتبحيتو مسمح حزا تراخي وبيتي محزا دما قدم بتعمي بحاله لستيانيران بتعمي كاد نغركم نعم بتعمي ستيانيران كما قدام هينكن تلتين حدار جيران تيام تفاتيحه تي حدار جيران نفس الصوريه سز دما كتعر كم دلوا نفس ايا كتملس كم دلوا يا نغيراتا سرما كتملس كم دي بلا بيانس تناسغن ولادكي كتري نتولعا قصو كتريو مهنياتو ودا خلت عمس للخنا ادي ينفو سلازلو كتملسي كم دلكي الى تاتا محز امانتيو صدما ودي نخرئي ما نمساب كقدني اي خيلنيو بعلي كده بفنطاي ودي كوسدن ودي كرن يخلي الى تمانتيو بيتي مالتيو تسفاي قبر يردكم كله بمقطع لما بيتي نمحزقان عنا يكنستلنا كابتي ستيكونو وحكير كي اخيلا كتناقر خلا انا كوت نستي للخو سلذي زيناتي سلالحسكو مستا طبق سلالي كونه طعي كولد نبعليم تعيدك خون سلالدلي اي ستني لاتا بيت دما وا من كيستي الولد اللي كلنا نفسنا ناولنا ثلاثة كابدي منا من قليلاتا كاو استدما نونو كوملي كونسي انا نسي بعلي سلالفلطا كستي دلني حقا سواء جيشو سلازلو سواء جيشيومو سلستمعات سلترفو سلذي سلستمعاتي اب غزاي تعرني بك تنحلني لاتا نسا دما سلستمعات نحر غنا خوين كده امو مسدي تقني سلستمعات زين يچرملن غليلاتا نسا دما تعرني بك تنحني ان كم تتغدف نمبر بدحريو كوصا ايبلين يايلاتا شعوب بيتر ما تناديدا غزا خيدا مالتيو بمقطع دما يوناس كل نجار حليفو قاشا عركوني إلو جنزب زودو نز قاشا عركو جنزب زودو نخرجته ونمسخن ده شهويتي أطولكم دحار نبزخن الشهويت مساعتوي أفتن ده شهويت تبويو مساعتو ماتي وشهنا ستيك تنحدلي وأقعد أمو خينو سميرة دما كم تدولكم خمس للجدفة بيناس للخنا سينجل مام كينا دقات عبس للا أفتو وشت إن ده شهويتي هتسرح أستناجاج كينا مالتيو من تنحسكم نكتكرو استناجاج كينا سلا تسرح حقات ام خوينو يناس دما ناو اتيو تقوعوا مالتيو كاو متقوعا السام سنبيدا السم سنبيدو ترى ايو مالتيو من يمكن نغر اي كعلن ندقق توت كم دلوا حبيروا
كأو كيدو سمنسكي كبرت سي حسرتي عشان دي اللي خيخوينكي كابز كل لخبرك كنوركو أو جزاك تأرني بكت بنوركي ده حركة أسي مس كل سبعة أو نملكي سي تسحق الله سلم انتي قليل تناجر وكوري لا مالتي ما كم سبعة خوينو ما تمنات سبعة تزخو نيرو كبا أو جزء يخمت أزقبون نيرو جنزي كحيفوا أي مالتي نا نصير ما كبرت للي فلت أسي تأي كبرت منا من عك نقدر نسأي تخيلني خاص لذي انتي جبر له دك لعبر له خبر حما أنا قرأت يسرح يكون كنت هذا حركة أي ملكتنا كانيلاته وأودي خدا بتحخي قليلوا كأو استرما زند حركة هذا كخوينو ودي الله خيلا إجنر عاد أتخيله مالتي مغنياته حدا جزء ليه ملكتنا نجارات سلنا أنتن ليه خونا نجارات بزعبنا كنجار كله مالتي طبق سلا ليه كنا نحن ليه ملكتنا خوينو لو إجنر سكت أبني أتخيلنا معنا متعنا نعو مقطعات سلا لخونا مالتي كأو دحري دما كأو شهم عيساتي نتسبب أي رخبة دايركتلي دق خيلو سويت دويلا مالتيو نزا حجي وش مؤخينا أتاني أنا جزء مالتينا بيتي كأو حد مسرخوات هيلو مثلكي رخيوة عندي لأني هريلو من رخيب كاني قليلته كأو سرما أنا مجمرتها سويتي نمرتي رخيوة أدرك إيلو أمو خميدا ها تيدقي سكا قليلته كأو سني أنا كبز حيفكراني ولا كمرعى خلهون أيفكر كواني حجقن رخيوة جلسي ومستم أودت أصلا قلت كنا جلك تحكلس بقى كيف ما عنده دسها ولا نقليلو أمارتيو جن كم دينا نمسال عيلا قال ملا تلويت قال كرخوا خلق كريئة خلق جن بتعمل تدني أمنا مني لو أمهنياتو هذا جزء سبات أي خونون يوم أم تيكوت حيوم منا من قلتاتي لو مش يقحفنا سب نخون سب كوينا نر يوم قد لعلة زحسونا نجر لعلة النسم كوينا خلو أو ماي جاد سلالو أنا مالتينا استدما نفسها على العيلة مهنياتهم مسوق تكون كل جزء بيجامة تخدني كل جزء بيجامة كمان سالتي مع تراعي مع تمساد تسقني مرة كل تسلسل بيجامة قلة حجنا زنت إلى بقى كراون تديو منا من دفاع بتني لا قلة أنا استدما مكري على بقى أنا سي بتعمي يجوجل لهم من قلتها طولة مالتي استوكيت أجميل نفتح لبوتها كوست كيتر يا أخي بتعمي أتغير منا من طولة ماني انتي ما كابا يتعبي أمانة كاديو كابا شوكيرا قالة دي لا تشرت تقلي بارمو تشرشر ما دي تقاين قالة وأستغل أقرمي أشابت قالي بلا سريسنا بحق إيه قلب علي نقركم الله جايس مالتيو قاوس وأو شعور سا وشت أتبو يتسمعي مالتيو الحركة أسي أنكو ولا بملكعي ولا بأمتي confidence مولو منا كنداي ديو كتقرر دلي خامنا من طولنا السدومات تسوكيت أجميل لن كوس دكيلو ناوي حزواي خيد ناس رحة نامني سميرة سرح مالتني بيتي كاو ناو أتيا ناو مس أتوت د أفتو وش تندا شهيبت كأنت حيزم تيتنيحو مسيلكو انتي مسلوك مس قمتو سكوب علىكم سيراك نولادو حد لو ولداني لكم يمش كاو دقي سميرة دما كلت له يمش نزم كلت دقي سميرة نودي ناو حزوم كيدو مالتي كاو بحنت عقولهم مش هاي عزيزهم لهم ولا عزيزهم لهم منامن كوفيلهم أني حمام السادة أتويل أنا سوف دقي إني لكمي يوناس بدقي أخوي نتبع ذلو آتيا بتي حالي أتنا خدم اللسيوت قداي هاو أتو تبلت جن مسوا آيات زنورة ناي يوناس دما سميرة ياسويتوني راك أدمي لكمي استان كل يوم كوينام دق أم حزام إنجينا قورو أبزوشتي هاو بتعم حريقة ودام رئاتي تفلتني عند الله ناب يوناس كافت خيد مالتيو بدحريقو مودة خيرات بتعم تمتميلا حاوفها تسع موجلة كاو دحري سميرة له من ما يملت بقى من مكيت النجرة ودا أوريدي خلاص 9 موتر كابو من مكيت النجرة أفك حزم هناك سرحاون سلوا خلينا نخيب بلا شوا سؤال قالت له كاو بيت ما نودا بدعم حاوفاته بلا من كاو شعو يوناس دق خوينو مالتيو أعتقد أكو نجرنيا كويا أتاكل لهنا شجر تفتر لهنا شجر كتمت على الكيلو لنا وعلى سيربرايز كوينو مالتيو سويتو نبرنا مستطر ولا مناتو نسيرك نسميراتي تطر من الوقت تخفى أو يخولي من لا محدك تأمر يخولي من مثل الفرح وجنساتهم كم حواتي يوم بحن سعني وتأجماميو اليوم سويت جريفات خيراتي أمس جريف واصل لخلت تأجمامي الرخي ومبر من زرخم نجر يقول من مالتي جايز كم زي مسكونة ديما بتعمل تناديهم كلتيهم طوال عام نبو قريفات له نسوم ندق ويسويتي قريفو كلتيهم نبغى خيرهم بتعمل ما تناديهم ما يتنعون نبغى أميت أدما تملي سميتيا نفتوت إنت شهيبيت مالتيو
ናኡ መፂኣ ታይክ ዘዘኪላ ሰሚራ ድማ ካኡ ሻሃም ጽለይ ምናምን ለታ ካኡ ሻሃም አምጥያትላ ሻሃም ተምጽትላ ተደግራት ምስልኩም ጋይስ እዚ ሻሂ ናብ መሬት አፍሲሳቶ ሽዑ ወልወል የላታ ማለት እዩ ምክንያቱ ግድንያ ድሕተ ፈሲት ኮይኑ ስኽ አፍሲስካ ትባሃል ለለና ይዋጋ ለኒየሉ ክትከፍል ካኡ እሳ ድማ ወጪ አንደገ ማለት እዩ እንታይ ገርክ ማለት እዩ ገሌላታ ካኡ ንሳ ድማኒ እንታይ ከም ዝገርኩማ ከሬኬ እዚ ሕፀይ ብሕጅማ መርዓኒ ገሌላታ ማለት እዩ ካኡ በሊክ ትፈልጢ እንድሕር ደኣ ግድን ኮይኑ ምስ ውላዶም ክቕበሉ እንድሕር ደኣ መጮም ኮይኖም ኣይሓድጎምን ኢላቶም ካኡ ምንሽሙ ድማ ብጣዕሚ ሓሪቓ ማለት እዩ በሊክ ከሬኬ ንስኽ ፈክሪ ንስኽ ከምኡ ጌርካ ሰርሒ ኣነ ድማ እንታይ ከም ዝገብር ከሬኬ ኢላታ ካኡ ሰሚራ ማ ብጣዕሚ ተናዲዳ በቃ ብጣዕሚ ካብ ነገርኩም ንዓቀብ ተናዲዳ ካኡ ኣነ ከማኸ ጠራዕራ ዓይብልኒ ከማኸ ኣፈይ ነገርኒ ኣነ ክገብር ልኽእል ግን ብተግባር ከሪኤኪ ምናምን መሰለታ ኣሽዒቱ ሰብኣያ ከም ዝወሰደትላ ከም ዝተዳፈረታ ምናምናቱ ብጣዕሚ ሓያል ኢላ ስለተሓስብ ማለት እዩ ከምኡ ጌራ ድማ ከይዳ ማለት እዩ ብምቕፃል ድማ ኣው ከለኹ ድማ ጋይስ ከይረሳዕዎ ከለኹ ማለት እዩ ኣብ ገዛ መስከዱ ኣብ ገዛ መስኮት ቤትና ዮናስ ማለት እዩ ኣብ ቅድሚ ሲራ ክሪኣ ከም ዘይደሊ ምናምን ተነጊራቶ እሳም ኣብ ቅድሚ ክትሪአ ከላኸም ያ ጌራ ካውሰ ድማ ኣነ እኮ ኣይበደልኩዋኒ ባልካ ተበድልካ በዲልና ብቻ ዘይኮነት ምክንያቱ ትገዛኣ ንሳኣትያ ንዓ ኣያውፅኣታ ማለት ኢና ንዓ ከእትያ እኮ እያ ንሳ ወፂኣ ስለዚ ልዕልትና ትክሲ እሳ ያበለት እሳ ድማ ሕጂ ንሱ ታይድዩ ስራሕ ኣይውሉን እዩ እቲ ድማ ስራሕ ኣለዎ እዩ ማለት ናይ መጀመርታ ሰብኣያ ስለዚ ክልቲኹም ክትወዳደሩ ኣይትኽእሉን እዮም እሱ ድማ ጭራሽ ኣብ ልዕሊ ኣነ ከለኹስ ብዛዕባ ሕሉፍ ሰብኣይ ክትናገረለኸ ኣነ ምሳዕልኸ ከለኹስ ብዛዕባ ዝሓለፈ ብዛዕባ ሰብኣይኪ ብዛዕባ ደቂ ክትናገረለኸ ቅድመ ኮይንክ ምናምን ኢልዋ ብጣዕሚ ተባኢሶም እኒአው ሕጂ ቀውጥሉ ኾነ ማለት እዩ ኮይኖም እኒአው ብምቕፃል ድማ ኣዲኡ ኣብ ደገ እያ ትነብር ንሰወይቱ ድማ ትሕግዛ ነይራ ምናምን ተባኢስና ምናምን ምስ በላ መስተ ምሰብ ዝሐ ንሰወይቱ ብጣዕሚ ኣጋፊዓታ ማለት እዩ ንሰሚራ ኣውፅኣታ ብድሕሪኡ ግን ምስ ሓመመት ኣዲኡ ኣብ ደገ ኮይና መሕከም ምናምን ኩል ነገር ስለተሰደሉ ነበረት ገንዘብ ስለዘይብላ ዝሕግዛ ዝጥብራ ስለዝሰኣነት ሓደ ስለዝኾነ ውላዳ ማለት እዩ ይቅርታ ተሓቶ ካኡ ንሰወይቱ ከም ዘጋፍዐታ ብዙሕ ነገራት ከም ዝገበረት ክትገብር ከም ዘይነበራ ሓዳር ወዳ ከተመሓይሽ ከም ዝነበራ እምበር ከምኡ ዓይነት ነገራት ክትገብር ከም ዘይነበራ እሳ ግን ንኩሉ ዓመት ዝረሃፀቶ ዝኩሉ ዓመት ዝደኸመቶ ኣብ ደገ ንክትመውት ተፈሪዳ ማለት ምክንያቱ ዘለዓላ ሰብ የለን ወዳ መባዓዲ ኮይኑ ትርጉም የውልን ስለዚ ንሳ ኣብ ደገ ኮይና ገንዘብ ትሰደሉ እሱ ድማ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ኮይኑ ገንዘብ የጥፍእ ናታ መድሓኒት መግዝእ የብላን እሱም ሓዳር መግበር የውልን ማለት ንምንታይ ምስተን መጓዳት ክብል ገንዘብ ጥፊዎ ንሳም ንወዳ ንክትሐዊ ገንዘብ ኣጥፊኣቶ ክልቲኦም ዜሮ ኮይኖም ማለትና ኣብ ቀፃሊ ድማ ብዛዕባ ናታ ሞት ከመይ ሞይታ ዶ ኣይሞተትን እንታይ ጌራ ገለ ልብል ምክንያቱ ይመውት ኣለኹ ኣብ ኣፍ ዕርብትየ እኒአኹ ስለዝወለቶ ሞይታ ድያ ኣይሞተትን ኣርባዕቲኦም ከ እንታይ ኮይኖም ተፋቂሮም ድዮም ክልቲኦም ተጣሚሮም ድዮም ኣይተጣመሩን እዮም ወይስ ኣብቲ ገዛ ሰላም ወሪድዩ ሰላም ኣይወረድን ዝብል ኣብ ቀፃሊ ክፋት ዝልኩም ትመፅእ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረሲዕኹም ላይክ ምግባር ኣይትረሲዕኹም ኣበራታት ዕንቅ ብለኩም ይደሊ ሰናይ ንዓኹም